اللي يبغى يشتري اغراض من Rocket League عندك موقع Rocket League Exchange، الرابط في الوصف، وال credit عندهم ارخص من اللعبة، فاي احد يشتري لا تنسى كود VSL راح يخصم لك 3%. الموقع متوفر فيه كل شيء يخص Rocket League، سواء على Steam، Epic Games، PlayStation، Xbox. يعطيكم العافية، الرابط في الوصف. السلام عليكم. ايه انا قاعد اتكلم voice over يعني، لان هنا كنت اتكلم وما تسجل الصوت يعني للاسف. الزبدة اني جايبكم اليوم مقطع سيارة الفيلم Knight Rider. اذا عجبكم المقطع لا تنسون زر ال like، اهم شيء الاشتراك. اذا ما انتم مشتركين اشتركوا، الله يسعدكم جميعا. خليكم مع الفيديو. والله يا من زمان عن Rocket. بسم الله. حلو حلو، امشي. من طلع ذا؟ يا خوينا ننكب شوي. الله يعين الله يعين. حلوة سنك يا خوينا. Nice. حلو حلو حلو. يبغى يصدم يبغى يصدم. لا ما معي boost. حلوة عطنا. No shit يا عيني يا ساتر يا عيني. خوي اسطورة يا خوي. روح يا خوي لحالك لحالك يا خوي. Okay ايش الحركة هذه؟ Okay وخر بس تكفى. خوينا ما معه boost ف اخر يا خوي شوي شوي، عطني مجال تكفى. اشوى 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 اشوى. يلا اعطيتك مجال يا خوي، روح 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 روح. ما معك boost شكلك شكلك يعني. ايوه يا ساتر الكورة تتمطط. ايش فيه؟ يا ساتر يا ساتر. لا يا اخي ليتها بالعرض عشان اكمل، والله ليتها بالعرض عشان اكمل. ما عليه. بسم الله امشي. والله جبت ام العيد اني ما خذيت ال boost في البداية، بس الحمد لله. يا عيني. لا لا والله اني معطيك اياه يا خوي، والله اني معطيك اياه. ابغى اسجل هدف. ابو ال boost. يا الله ايش صار هنا؟ ما ادري حرفيا ما ادري. حاولت اني ابلك في الثنتين. يا عيني يا خوي اسطورة. عطنا. حلوة. Okay امشي امشي. روح روح يا خوي روح روح. Double. افا ولا وش ذي وش ذي حرام. ايوه الله. Nice الحمد لله. جت تنقيشه ما ادري شلون، اهم شيء جت. افا يا خوي، خوينا كان يطقطق يعني عاد شو نسوي. GG well played اول game done. بسم الله على ال game الثاني وديني. احا احا. لا لا يا خوي لا. شلون بلك ما ادري. الزاوية الخايسة. روح يا خوي بيبلك. Okay امشي. ممكن تخش يا خوي؟ الله رفسوه. تكفى. لا حرام انا الخمته والله، والله الخمته. امشي يا عيني خوي روح روح. جول يا اسطورة. عيني يا شيخ. ذكاء نلعب ذكاء. بغباء نلعب بغباء. انا قاعد اتفرج على ريوس يعني عشان assist كذا حركات سماش. عدها واضمن. والله انا طقيت كورة خليتها خلاص، ما خليت ال boost ولا شيء، ما اقدر اسوي شيء حرفيا. بس جابها والله جابها. بسم الله. يعني اخوي اديله. لا لا لا، كيف block ذا يا ساتر. والله خوينا نكبنا شوي يعني، بس عليه ما عليه. والله block أليم، ما يبقى الا فيك، ما يبقى الا فيك. والله اعدادات الحساب في بطء في اللف بشكل يقهر. تكفى. okay على بالي رايح للمرمى ما ادري ليش. امشي روح، تكفى تكفى روح. كيف صدها؟ لف شكله. لا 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 يا اخي، اسجل هدف تكفى. الحمد لله. عطنا الكورة، مو قاعدة تمشي مشي كامل، ما ادري شلون، تحس انها بعيدة. تكفى. ايش فيه؟ كيف صدها؟ يعني كيف عدت هذه ما ادري. يبغى يفجر. يا حليلك حليله. شوت يا اخي تكفى. يا ساتر الاستقعاد، والله ذا مستقعد مرة. والله اللمسة حلوة. يا الله انسحب انسحب. انا متفائل في خوينا هذا، متفائل في الياس. الياس تكفى يا الياس. يا ساتر. خوي خوي ايش فيه؟ خوي ايش فيه؟ okay طيراني خايس ما اقول لكم لا، بس ايش الحركة يا خوي؟ يا رب. okay كذا يصير يعني، مو بقاعد. okay خلني ساكت. تكفى. لا ما تبغى تدخل، ما تبغى تدخل. والله ما نويتك يعني، في البداية نويتك وبعدين ما نويتك، ما ادري شلون اشرح لك هذا. بعيدة بعيدة يا خوي. ايوه ضاعت ضاعت ضاعت. يوهو يا ساتر. لا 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 خوي خوي ما تسجلها معه، خوي ما تسجلها معه. ابغى اشوف شلون. اي اي ايش فيه؟ كان ناوي يصدق يا شباب عادي. انا على بالي شاتها شوتها كويس يعني. ها لك لك تكفى. يا ساتر. ايش فيه؟ okay سقط. والله العظيم قاعد امشي بدون boost يا اخي. لا الشوته ما اقول الله بدون اهداف ماخذ الاول. المقطع هذا كله عياد، احس اني من زمان ما لعبت مرة. يوه بس calculated. ما اتوقعها ما اتوقعها. شوف كيف اختطفتها، والله اختطاف. تكفى يا خوي يمين. ما عليه ما عليه يا خوي ما عليه. وين رايح يا اخوي؟ وين روح؟ قبل وراك. تكفى يا خوي تكفى. واحد ما ادري ايش يعني. يا رب يا كريم يا رب يا رب. طقه خايسة ادري، بس عاد شو نسوي بعد؟ شو نسوي بعد؟ اديله. okay خش الثاني. يعني يا خوي والله اني حاولت ابلك تكفى. انا ما ادري كيف فجرني، المفروض انا اللي فجرة. المسا عندي يا اخي بلا كذا. يسار يسار والله عليه. nice shot والله nice shot. متفائل في هذا ال game باذن الله ان نهاية المقطع حلوة باذن الله. لك يا خوي. قام يصدم قام يصدم. يا ساتر هذا وش يا خوي؟ ما عليه ما عليه ما عليه، تصير يا خوي. يا اسطورة يا يا اسطوره، والله ما ادري شلون جت. okay اشوف. nice nice، والله اسطوره، والله اسطوره. okay طقه ثانية. ايوه ايوه، قال له nice one يطقطق عليه. عين التكتكه طاحت. والله فيك، والله فيك، طيحه. okay قالك يا خوي. يا ساتر والله استقعد. لا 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 لا، بخش اصبر يا خوي، اصبر لا تخش كذا. يمديك. لو مع boost اتوقع يقدر يحطه في العارضة كذا. score هذا ولا درجه حرارة؟ ايش فيه؟ جروت boost. راح درجه حرارة، راحت. شيء عجيب تاخر فيها، بس ما عليه. يعني ايه الفلسفة، يقطع ام الفلسفة. اوي ايش قاعد يصير؟ لا لا لا، كيف بلك بعد ذا؟ خير اللي صدى. يا ساتر. لا لازم boost، لازم boost. انا راسي بدا يصدع من لعبي يا شيخ. لا خلها، والله لو خلها بس. خلها تنزل، خلها تنزل عشان ما نجيب العيد، تكفى. روح يا خوي، روح. 1 v 1 situation، 1 v 1 situation. اوف والله صدها، تكفى. العب يا الشهادة. اللي ما يشترك يشترك، فعل زر التنبيهات. سلام.